بعدين حلقة مشكلة. أنا طلبت من بياع 20 سمكة إنه يجيب لي جهاز الأتاري 2600، لأن في الخط الزمني هذا جهاز الأتاري مش موجود، هو موجود في الخط الزمني الثاني. أنا لازم أراجع ألعاب الأتاري، ومشكلة هو تأخر. أنت ما تدخل إلا يوم تبدأ الحلقة؟ ما حد قال تطلب مني. المهم استلم. شو هذا؟ هذا الريترون 77، تقدر تلعب العاب الاتاري على التلفزيونات الحديثه. هيه بس مو هالجهاز المفروض استلمه؟ خذ هذا احسن لك، يدعم الاتش دي وبتقدر تلعب بجوده احسن. لا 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 لا، ابغى الجهاز الاصلي، اما هذا ما باخذه. لا بتاخذه. ما باخذه. لا بتاخذه. ما باخذه. لا بتاخذه. ما باخذه. لا بتاخذه. شو فيك؟ بتاخذه غصبا عنك، رضيت ولا ما رضيت؟ انت اول شيء جرب بعدين احكم. الله. اوكي، خلت كم عن العاب الجهاز الاتاري. جهاز الاتاري 2600. اغلب اللاعبين بدأوا مسيرتهم الجيمرية مع هالجهاز، واللي له ذكريات سعيدة لا تنسى. هو طبعا مش اول جهاز منزلي بالتاريخ، بس اغلبنا طبعا بدأ فيه. وفكرة انك تتحكم بشخصية افتراضية في عالم افتراضي كانت شيء كبير بذاك الوقت، بس لو تلعبه حاليا ما بتكمل اكثر من 10 دقائق بسبب بدائيتهم ومحدوديتهم. طبعا تخيل مثلا ان العاب الميني جيمز البسيطه اللي نشوفها بماريو بارتي تنباع كل واحده على شريط منفصل. هذه ببساطه هي مكتبه الالعاب الاتاري. حاليا ما بتحصلون حد يلعبها بادمان شديد نفس ايام زمان. حدكم بس 10 دقائق على لعبه واحده، واللاعبين يلعبونها هالايام من اجل استرجاع ذكريات فقط. هو مش نفس الاجهزه اللي نزلوا عقبه واللي يعتمدون على التختيم والنهايه بدل تجميع سكور عالي فقط. على كل حال، هالجهاز نزل في سنه 1977 وكان باسم اتاري 2600. في اجهزه احدث برقم اعلى نفس ال 5200، بس بعدين ابتعدوا عن ترقيم الاجهزه وسموا الاجهزه اللي نزلوا عقب هذيل على اسماء القطط الكبيره او السنوريات، نفس اتاري لينكس واتاري جاكور. حاليا سمعنا عن اتاري في سي اس واللي شكله ما يبشر بالخير، وخصوصا بعد اعلانهم عن التاجيل لاخر سنه. عموما بعيد عن هذا، انا راح اراجع الالعاب اللي لها ذكريات سعيده بالنسبه لنا. بنركز على الالعاب الاكثر شيوعا. بنراجع على جهاز الريترون 77 من شركه هايبركن، واللي هو جهاز مستنسخ للجهاز الاتاري، وبنعطيكم صور افضل الالعاب. هذا حاليا افضل جهاز مستنسخ للجهاز الاتاري، وافضل من منتجات شركه اد جيمز العاديه. لكن عيوبه هو ان في العاب تقريبا بنسبه 2% ما تشتغل عليه، لكنك تقدر تحط في العاب على اس دي كارد بس بعدد محدود جدا. بالاضافه ان الجهاز ما يدعم ايادي السيجا جينيسيس على عكس الجهاز الاصلي، وشيء غريب انه ما يدعمهم، لكن الايادي الحديثه بصراحه ممتازين. المهم خلينا نبدا بمراجعه الالعاب. فراجز اند فلايز. فهاللعبه تتحكم بالضفدع عشان تاكل اكبر عدد ممكن من الحشرات، ولازم تاكل اكثر من خصمك. انتم بتستمروا بمحاوله الاكل الين ما يمر المسا، والفايز طبعا اللي يكون ماكل بعدد اكبر. هاللعبه تدعم اللعب الفردي ضد الكمبيوتر، وتدعم طبعا لاعبين. فيشنج ديربي، لعبه صيد السمك. مهمتك طبعا انك تصيد اكبر عدد ممكن من الاسماك قدر المستطاع، ولازم تغلب خصمك بانك توصل ل 99 باوند. اللعبه ما فيها وقت محدد على خلاف فروجز اند فلايز، لازم تمرر الطعم من السمك. يوم يبلعون الطعم اوتوماتيكيا الصنابل تنسحب لفوق، وتم ضاغط على الزر عشان تزيد السرعه، بس لازم تنتبه من قرش النذل اللي بياكل السمك اللي تصيده. لعبه مسليه وبسيطه،
بس من السمك لأنها تذكرني بواحد. هذه ب20 سمكة. بابي is going home. لعبة بلاتفورم. انت تلعب بولد اسمه بوبي ولازم تخليه يوصل البيت قبل مرور المساء. انت بس تمشي وتنط فقط، ولازم تتفادى الاعداء نفس الطيور والفراشات والبط وغيرهم. بعد ما تطوف 7 شاشات بتوصل البيت، وبعدين بتلعب في مرحلة مختلفة. لعبة بلاتفورم بسيطة جدا. طبعا بذاك الوقت كانوا معتمدين على تعدد الشاشات او الصفحات، وللحين ما تم استخدام الجانب المتحرك او كما تسمى السايد سكرولينج. من جهة أخرى في لعبة اسمها أليس أبونتير، معناها مغامرات أليس بالألماني. هاللعبة تشبه بابي إز جوينج هوم، وهي حتى مقتبسة منها بالكامل، بس الفرق إنك تلعب بنت اسمها أليس. ما أدري بس شكلها غريب، ما أعرف إذا هذا الشعر على راسها ولا ربطة راس. متحسب عمرها هوليوود هوجن، والأعداء بعد أشكالهم غريبة. ما أدري إذا هذول زومبيز أو قرود. مشيتهم عبارة عن رقصة ناس تقول توهم طالعين من الدوام، وما أدري على شو يرقصون. على الموسيقى؟ أي موسيقى بالضبط؟ موسيقى اللعبة؟ المشكلة الموسيقى باللعبة دايخة. اسمعوا بس. على كل حال هاللعبة على خلاف نظيرتها ما فيها نظام مراحل، انت بس بتتم تمشي وتمشي. ما نعرف حتى قصة الشخصية، هل هي مقتبسة من أليس في بلاد العجائب؟ الله أعلم. المحسن بالموضوع إن هالنسخة هي النسخة اللي لعبتها أكثر من نظيرتها. عموما هي لعبة تمشي حال كبلاتفورم. جنجل هات، لعبة مغامرات وهي من أقوى الألعاب على تاري. كل مرحلة تستخدم نظام لعب مختلف. في البداية تناقز من حبل لحبل لين ما توصل النهاية. المرحلة الثانية في النهر، انت لازم تسبح لين النهاية وتقدر تشتري التماسيح القادمة بضغطة زر، وفي نفس الوقت تاخذ نفس من السطح. كانت فكرة حلوة على وقتها، بس اللي ما توقعته ان هالمغامر قوي لدرجة انه يشتري جيش كامل من التماسيح اللي يفكهم من اقوى الافكاك بالعالم. المهم النوع الثالث من المراحل هي المشي بالتصوير الجانبي المتحرك التلقائي. ببساطة امشي ونط، حاول تتفادى العقبات اللي جايه في دربك الين ما توصل للهنود الحمر. لازم تتفاداهم وتنقذ ضبيعتك، وبعدين اللعبة راح تنعاد. تعرفون طبعا ان اغلب العاب الاتاري تجميع سكور، وما فيهم تختيم او النهاية الا ما ندر. فروغر، هاللعبة غنية جدا عن التعريف، المفروض ان كل جيمر يعرفها. ببساطة انت تتحكم بالضفدع اللي يدور عبور الشارع وبعدين عبور النهر الين ما يوصل للضفة الثانية، ولازم توصل للمواقع ال5 وبس. حاول تتفادى السيارات وما تطيح بعد في النهر. بس لحظة، هذا ترى ضفدع حيوان برمائي، المفروض انه يقدر يسبح. المهم هي من الالعاب الكلاسيكية لكنها مش من النوع الادماني على معايير العاب اليوم. ايس هوكي، اللعبة مثل ما تشوفون واضحة تمام الوضوح. لعبة هوكي طبعا ما في غير لاعبين بكل فريق، المهاجم والمدافع او مهما يكن. شيء بديهي نظرا لقدرات الجهاز المتواضعة، ما يحتاج اشرح القوانين. انا ما احب هالنوعية من الالعاب، بس هذه جربتها على وقتها وخذيتها عشان اعيش ذكريات لا اكثر. بوكسينج، اللي ما لعب هاللعبة قبل بيضحك عليها، بس انا لحقت عليها. مثل ما تشوفون تلعبون ملاكم من صب عليه سميت ضد ملاكم من صب عليه حبر اسود. اللعبة مثل ما هو واضح من تصوير الجانب العلوي، هي ما فيها جولات او حتى ضربات قاضية، بس الحلو فيها ان صوت الضربات عالية تقول اصوات مدافع، وتحس بشعور رهيب يوم تسوي الكامبو او الضربات متتالية. اسمعوا بس. عموما انا مستغرب انهم مسمين اللعبة بوكسينج رغم انها ما لها علاقة بالملاكمة من ناحية القوانين. اللاعب اللي يعطي 99 لكمة هو الفايز، وتقدر تحط وقت محدد لنهاية المباراة، مو بلازم المباراة تخلص على رقم 99. لعبة كلاسيكية جدا. فولي بول، لعبة كرة طائرة على شاطئ البحر. اللعبة على الأقل تعبر عن أجواءها، أنت تتحكم بشخصيتين في نفس الوقت،
الجيم بلاي بسيط ممتع. بالنسبة لصوت البحر بالخلفية، هل هذا صوت بحر ولا صوت صاروخ نووي؟ عموما هاللعبة من الألعاب اللي تستاهل واحد يجربها، خصوصا إذا كان محب للكرة الطائرة. ما في شيء نتكلم زيادة عنها أكثر. سنيك أند بيك. الكل لعب هاللعبة على الأغلب، قصدي لعبناها بالواقع مو على لعبة فيديو. كنا نسميها لعبة كوكا على أيامنا، وطبعا جربنا هاللعبة حتى على وقتها. فكرة اللعبة ببساطة انك تلعب لعبة الغميضة او هايد اند سيك. انت لازم تنخش في مكان ما بالبيت، واللاعب الثاني لازم يحصلك. طبعا اللاعب الثاني لازم ما يشوف يوم اللاعب الاول يدور مكان ينخش فيه. بعد ما يخش اللاعب الاول يدور حق اللاعب الثاني عشان يحصله، وعنده وقت محدد عشان ينجز هالشيء. بعدين تتبادلون الادوار في اماكن محدودة جدا تقدر تنخش فيها. تقدر تنخش ورا البيت، وهذا من الاماكن اللي تكون سهل الانكشاف فيها. وعندك بعد الاريكة، في بعد الكبت او اللوحة، ما ادري شو بالضبط. في العاب الاتاري لازم تستخدم خيلتك. سمعت انك تقدر تنخش تحت السرير، لكن هالشي ما صار. والله صار. المهم شيء غريب انه ما شفنا هالنوع من الالعاب بكثرة. حسب ذاكرتي شفته بلعبة ماريو بارتي 3 على نينتندو 64، بس بشكل ابسط واسرع وبدعم 4 لاعبين. عموما اللي عايز يلعب هاللعبة بالواقع فهاللعبة موجهة له. كيستون كابرز، لعبة الشرطي والحرامي، من الالعاب اللي كنت احبها في صغري. تتحكم بالشرطي ومهمتك انك تلقي القبض على الحرامي قبل ما يشد من مركز التسوق اللي انتو فيه. انت بس تركض وتنط وتشيل اشياء تزيد سكورك. المصاعد تساعدك في انها تختصر دربك، بس تحذر اذا طلعت قدام درب الحرامي مباشرة ويبي ياخذ درب معاكس، وما بتقدر ترجع عن طريق السلالم المتحركة. اول مرة في حياتي اشوف مركز تسوق ما في سلالم متحركة ترجعك، او حتى سلالم عادية. المهم في اشياء تخرب عليك في دربك، نفس الكورة، ما ادري بس شكلها كورة، وعربات التسوق المتحركة اللي ما اعرف من يدزها، وفي العاب على شكل طائرات. انت يوم تمسك الحرامي بتلعب في مرحلة ثانية بتوزيع مختلف من العوائق. اللعبة ممتعة بشكل عام. بيتفول، من اشهر العاب الاتاري ومن افضلها في نفس الوقت. لعبة بلاتفورم بسيطة، انت بس تمشي وتنط وتتفادى العوائق نفس البراميل والافاعي والعقارب وحتى الحفر. اللعبة بعد سريعة على خلاف العاب البلاتفورم اللي ذكرناهم مسبقا، وهي حتى افضلهم. بس الشيء العبيط اللي فيها انك يوم تتعلق على الحبل تسمع الصوت. ما ادري شو قصة هاللحن، هل يبون يحسسونك انك قاعد تسوي حركة حلوة ولا محطين صرخة طرزان على شكل لحن؟ ما ادري، بس عموما اللعبة تستاهل تجربة بدون شك. كوزميك ارك، من اكثر الالعاب اللي احبها على جهاز الاتاري، واللعبة مميزة وفريدة. اللعبة فيها قسمين من اللعب. بالقسم الاول يكون بالفضاء، انت لازم تدبر النيازك والصخور اللي يستهدفون المركبة. يوم تخلص راح تدخل الكواكب، بتطلع من المركبة الفضائية مركبة فضائية مصغرة. لازم تشيل المخلوقات الحية بهالكوكب، وبعدين ترجع للمركبة الكبيرة. لازم تسويها بسرعة قبل ما ينهزك ويدمر المركبة الكبيرة. بعدين ترجع الفضاء وتحمي مركبتك للمرة الثانية من نيازك وتنتقل لكوكب ثاني، وهكذا. طبعا كل كوكب له صعوبة مختلفة ومخلوقات حتى مختلفة. من الألعاب اللي يبالها سرعة بديهة. ستامبيد، ما في شيء اسمه قتال بمسدسات أو ما شابه. أنت بس تصيد ثيران وتجمع أكبر عدد من السكور، لا أكثر. كل لون من الثور يعطيك سكور معين، والثور الأسود يعطيك سكور عالي، وهو يتم مكانه مسلم نفسه لك أنت. عموما هذه من الألعاب اللي ما بتطول فيها وايد وبتمل منها بسرعة، ما في شيء زيادة نتكلم عنه. فروست بايت، من الألعاب اللي فكرتها غريبة جدا على الجهاز، بس مع ذلك مسلية لحد ما. انت لازم تنط على المنصات الثلجية البيضاء وتغير لونها. تلاحظ ان في بيت ثلجي ينبنى وراه كل ما نطيت على منصة بيضاء. يوم ينبني البيت ادخل فيه وبتخلص مرحلة. لازم تنتبه طبعا من العوائق نفس الطيور والسرطانات والدب القطبي اللي يمشي على اليابسة. السمك يزيد سكورك متاخذه. لعبة بسيطة بأفكار غريبة.
بولينج. ما يحتاج شرح تفصيلي لهاللعبة. امسك الكرة وارميها على الأهداف. بس بغيت تغطيها عشان تعرفون هذه بدايتنا في ألعاب البولينج. الأهداف على شكل نقاط طبعا. اللي ضحك انك يوم تجيب سترايك او سبير اللاعب يسوي حركة غريبة وملابسه تتلون. هذه رقصة انتصار ولا شو؟ اوينج. من الالعاب الغريبة الاخرى على الجهاز، وهي حتى لعبة عادية ومملة. انت تتحكم بالخنزير ومهمته انه يمنع الذيب من اختطافه. انت لازم ترمي طوابق على الفتحات اللي يسببها الذيب وتمنعه انه يسحبك بلسانه. بس لحظة، الذيب قاعد ياكل طوابق ويسحبهم بلسانه ويسحب حتى الخنزير؟ هذا الحين ذيب ولا يوشي متنكر على شكل ذيب؟ دمروا هيبة الذيابة بهاللعبة. سوبرمان. حان وقت الجدية والأكشن بدال الاستهبال. بس نصيحة، لا ترفعون أمالكم وايد. أنا لعبت هاللعبة على أيامها، وعشان أكون صريح وياكم في أشياء أنا ما أعرف شو تفسيرها وما أعرف كيف تلعب اللعبة صح. لما تكون عند كابينة الهاتف العمومي أنت تقدر تبدل شخصيتك من كلارك لسوبرمان، وما في أي هدف أنك تضل على شخصية كلارك. أنت تقدر تطير إذا مشيت شوي فوق من الأنالوج، وإذا ضغطت على زر مع أي جهة بالأنالوج تقدر تشوف الشاشات الأخرى. أنا أطير في كل صوب وما أدري شو السالفة، بس اللي اكتشفته أنك يوم تصيد الحرامية تقدر توديهم صوب السجن وتحصل سكور على هالشيء. وسمعت أنك تقدر تعيد بناء الجسر، لكني ما أقدر أراويكم هالشيء لأن اللعبة تضيع بصراحة. يوم تطير فوق تطلع بنايات، وإذا طرت بعد فوق تطلع بنايات مع تغيير الوضع طبعا. ما أدري شو سالفة هالبنايات اللي بيهم طوابق ثانية فيها بنايات. حتى في أشياء تطلع أنا ما أعرف شو سالفتها. أنا ما عرفت كيف ألعب اللعبة قبل، ولليومكم هذا ما أعرف كيف ألعبها. باسكت بول. طبعا لا ترفعون أمالكم وايد لو تكلم عن الألعاب الرياضية على الجهاز الأتاري، لكن هذا لا يعني أن اللعبة هذه سيئة. أنت تلعب بلاعب واحد ضد اللاعب الثاني وكرة سلة كأنها مال هواه بدون لاعبين. المهم أنت تتحكم بالأنالوج وتقدر تستخدم زر في التسديد أو القفز في محاولة منع التسديد. بسيطة ممتعة، بس اللي ضحك هو أشكال اللاعبين. والكرة على شكل مربع، طبعا الدوائر ما تم ابتكارها بذاك الوقت. جراند بري. لعبة سباق سيارات من تصوير علوي. انت بس تتحكم فوق وتحت وتتم ضغط على الزر عشان تمشي بالسيارة. كل اللي عليك تسويه انك تحاول تحصل على افضل رقم قياسي يوم توصل النهاية، وعشان تحقق هالشيء لازم تسوق بسرعة وتتجنب السيارات الثانية مع الزيوت المصبوبة في الشارع. تصاميم السيارات جيد، وحتى الانيميشن على الطارات طالع حلو، بس هي من الالعاب اللي راح تمل منها بسرعة بشكل اكبر من الباقين. ريفر رايد. لعبة تصويب من الجانب العلوي المتحرك. كانت لعبة فريدة من نوعها ومن أفضل ألعاب الأتاري. أنت تتحكم بالطيارة ومهمتك هي الاستمرار بالتقدم قدر المستطاع. في أعداء تطلق عليهم، بس أهم من هذا أنك تمر على خزانات البنزين اللي تزود طيارتك بالوقود، ولازم تنتبه بحيث أنك ما تدمره بالغلط. اللعبة فيها التشيك بوينت أو نقاط توقف تطلع فيها يوم تخسر الحياة. لعبة تستاهل التجربة. كومبات. هاللعبة من الألعاب المفضلة على الأتاري. هذه لعبة قتال باستخدام المحركات أو المركبات الحربية نفس الدبابات والطيارات. هاللعبة تعطيك عدة خيارات. طبعا يوم تلعبون بالدبابات التحكم هو نفس نظام التحكم بالدبابة مثل ريزيدنت ايفل. الزر عشان تطلق نار، لازم كل واحد فيكم يطلق على الثاني وتحصلون نقاط قدر المستطاع قبل ما يخلص الوقت. قتال الدبابات فيه أشياء منوعة، مثل أن في طور يكون في جدران، وفي أنواع وأشكال منهم، وفي طور يخلي الرصاص يرتد من الجدار، وفي طور يخليكم مخفيين وعشان تعرفون أماكنكم لازم كل واحد فيكم يطلق. بالنسبة لطور الطيارات هي نفس قوانين الدبابات، بس الفرق هو التحكم. الطيارة تمشي بروحها وأنت تقدر تلف يمين يسار وتخفف سرعتك وتزيدها. إذا رحتوا خارج الحدود بتطلعون من جهة ثانية. طبعا في أنواع من الطيارات، في طيارات الحربية التقليدية والطيارات السريعة. الأطوار اللي فيه بس مجرد تغيير في أنواع طيارات،
واضافه غيوم اللي تقدر تنخش وراها. بس الطور المضحك هو ان واحد من اللاعبين يتحكم بثلاث طيارات ضد لاعب عنده طياره ضخمه. هالطور مش عادل ككون طياره ضخمه هدف كبير سهل اصطياده، بالاضافه ان طاقتها شوي اكبر بس ما تنفع وايد، ناهيك ان الطيارات الثلاثه عندها نطاق واسع في الاطلاق. عموما بشكل عام قتال دبابات اشوفه اكثر متعه لان في تنويع اكثر، من الالعاب الممتازه جدا على الجهاز. اوتلاو لعبة رعاة بقر أخرى، وهي أظهرت رعاة البقر بالشكل المطلوب على عكس سابقتها. هذه ردد ريدمشن الطيبين، لعبة كاوبوي قتالية، لازم كل لاعب يطلق النار على الثاني، اللي يحصل 10 نقاط هو الفايز. أنت تقدر تخلي الرصاص يرتد على الجدار بعد. في أطوار منوعة، مثلا أنك تخلي نبتة الصباج قدامكم أو تحط عربات كحاجز، وفي بعد عربات متحركة. في طور يكون عندكم ذخيرة محدودة، بذاك الوقت هالميزة نعتبرها شيء كبير. اللعبة ممتازة وممتعة هي الأخرى، واعتبرها من ألعابي المفضلة على الجهاز. اللي يضحك فيها أشكال كوبوي يتلقون ضربة من رصاصة. ميجا بينيا لعبة شوتر بسيطة من شركة جالاكتيك وما شابهها. انت لازم تطلق النار على الاعداء بسرعة وقدر الامكان قبل ما يصلون عندك، وفي اعداء منوعين. ما في شيء نتكلم زيادة عن اللعبة، اذا تحب هالنوعية فاللعبة لك. بريك اوت طبعا عرفتوها، انت لازم تكسر القطع بالكرة اللي تتحرك بشكل دائم وتخليها تردد صوبهم. لعبة بسيطة جدا وما يحتاج نتكلم عنها أكثر. العقبها يارز ريفنج، من الألعاب الغريبة على الجهاز، وأنا مو بفاهم فكرتها، بس كل اللي أعرفه أنك تتحكم بالذبابة، مهمته أنها تدمر المدفع اليمين اللي يحمي جدار، وهالجدار تقدر تدمره أو تاكله. في طلقة ليزر تطلع باليسار مع مرور الوقت، ولازم تخليها تضرب المدفع وتخلص المرحلة. في نقطة تلحقك وتخرب عليك. أنا ما أعرف شو هذا، الأشياء اللي تطلع بشكل عام ما أعرف شو هي. نفس ما قلت لكم لازم تستخدمون مخيلتكم. على كل حال هي من الألعاب اللي تلعب في حالة إذا عرفت شو لازم تسوي. فوتبول، على بالكم من كرة القدم المعروفة صح؟ هذه أصلا الرجبي أو كرة القدم الأمريكية. طبعا أنا ما أعرف قوانين اللعبة الواقعية، بس اللي فهمته أنك لازم تمسك الكرة وتوديه لهدف الخصم عشان تربح نقطة. أشكال لاعبين غلط وتقول لابسين كراتين على راسهم. ما أدري إذا الأصوات بالخلفية هي صوت الجماهير ولا صوت بحر نفس لعبة الكرة الطايرة. عموما إذا عرفت تلعبها بتمشي حالك فيها. كاراتيه، يا سلام، هذه أول لعبة قتال محترمة، بلا ستريت فايتر بلا مورتال كومبات بلا بطيخ. لاعبين كاراتيه يضاربون أعمارهم. أقص على من وينه؟ ببساطة هذه لعبة كاراتيه عادية، كل اللي علي أسويه أن أضغط على الزر بشكل متكرر على أمل أني أسدد ضربة للخصم، والمسألة مسألة حظ. من الألعاب اللي ما تسوى. ما أدري ليش أطراف اللاعبين مقوسة بزيادة. تشوبار كوماند، لعبة شوتر تتحكم بطيارات هليكوبتر ولازم تدمر الأعداء قدر المستطاع، وعندك الحرية الكاملة للحركة على خلاف ألعاب الشوتر من جانب المتحركة تلقائي. لعبة تعطيك متعة بسيطة وتستاهل تجربة. سكاي دايفر، لعبة القفز الجوي، أنت تنافس اللاعب الثاني بالنزول على الأرضية الملونة. أنت لازم تنزل من طيارة وتفتح المظلة وتنزل على الأرضية الملونة على لون لاعبك. حاول أنك ما تطيح بدون ما تفتح المظلة لأنها بتنقص نقاطك. في رياح بتخرب عليكم وتصعب عليك المهمة. المشكلة التحكم سيء حتى بدون وجود رياح. على كل حال هاللعبة بسيطة بس متعتها محدودة. اندور، لعبة سباق سيارات أخرى بس طبعا أفضل بوايد من جراند بري. التفصيل يكون من وراء هالمرة،
وانت لازم تستمر بالسواقة وتسبق اكبر عدد ممكن من السيايير بالعداد عشان توصل لنقطة التوقف وتنتقل لمرحلة اخرى. اذا خلص وقت قبل ما توصل لنقطة التوقف بتنتهي اللعبة. المميز باللعبة هو ان فيها حالات الطقس، مثلا نفس الثلوج والضباب والفترات الصباحية والمسائية. هذه حركة حلوة تضيف التنويع باللعبة. يوم الطقس يصير ضبابي لازم تكون مركز أكثر. هذه لحد الآن أفضل لعبة سباق على جهاز الأتاري. على كل حال هذا كل شيء، وباقي لنا لعبة واحدة بس. أوكي، باقي لنا لعبة واحدة بس. حتى هذه موجودة بالخط الزمني هذا؟ لازم اتخلص منها. لحظة، جت لي فكرة. ايش تبي مني؟ عندي اللعبة زايدة. هذه هي. شيلها كان تبي؟ اي.تي. شو بلاك؟ شل لعبتك؟ على بالك ما اعرف ان اللعبة خايسة؟ والله العظيم. خبرون بالتعليقات تحت شو الالعاب اللي عندكم ذكريات حلوة وياها. شو طالعون بعد؟ خلاص خلصت الحلقة. يلا في امان الله. اللعبة منحوسة. بالنسبة للجهاز القديم فهو في الخط الزمني القبلي، وبالتالي نول. لا اريد الجهاز هذا. شو هذا يبغى؟ اوكي خلينا نتكلم عن الالعاب. خذ هذا احسن لك، يدعم الاتش دي وبتلعب لا ما توقعت. ضرب الجهاز في على الجهاز مو نفس هايد يوم فر النسخة اليابانية من دكتور جوكي مستر هايد يا بالعيد. هذا شخص ثاني بالعيد في اليوتيوب. يحتاج عادة ولا اوكي؟ لا خلاص.